السلام عليكم من مدينة بنغازي في شرق ليبيا. اليوم أنا معزوم على الأكلة هذه قلت مش هتمشي بلاش، لازم تتصور باش نوريها لكم. الأكلة هذه من عادات وتقاليد الشرق الليبي واسمها المترودة. مر عليكم اليوم حتشوفوها على أصولها. استعدوا لأكلة دسمة جدا. دقيق والملح ومية، العجينة العادية، عجينة الخبزة. اهلا وسهلا وامسى الخير، اهلا واهلا يا ولي الخير، لك جايبنا شوق قصير، تقدرك في الناس كبير، انت فوق الحاجب والعين، انت فوق الحاجب والعين، وانت قدرك في الناس كبير، انت فوق الحاجب والعين، انت فوق الحاجب والعين، واهلا بالجودة مرحبتين، اهلا بالجودة، واهلا بالجودة مرحبا يا صادق في وعودة، صادق في وعودة منا تستاهل مجرودة. والزبدة الوطنية يا باشا، الزبدة الوطنية معناها البلدي. بعد نسيحوا الزبدة نحطوا التمر مع الزبدة باش يطعم فيها. سيلة ورعودة روا كل العطشانين، روا كل العطشانين، روا كل العطشانين. مترودة وما أدراك ما مترودة. قولوا بسم الله. سلم إليكم يا جماعة. الله يسلمك. يا إلهي الأكلة هاي دسمة، الله يبارك. أوه طبعا الأكلة هذه شنو الإجراءات متاعتها، شنو النظام متاعها؟ خبزة الفطاح ديرها على الحطب، بعدها تكسرها وتحط معها زبدة الوطنية والتمر الدارها بديرها كور، ومعها اللحمة ومرقتها وكول يا باشا. يعني حاجة دسمة. والشيء الغريب اللي فيها اللحم وحاجة حلوة في نفس الوقت، اللي هي الحلاوة من وين جاية من الزبدة ومن التمر، من فوق متزينة بالدحي أو البيض. وطني لازم وطني، كل حاجة وطنية يعني. البيض وطني، اللحم وطني، باعتبارها يعني تراث قديم، كل حاجة يعني. نعم صحيت، باعتبارها تراث قديم. البيض وطني، اللحم وطني، الزبدة وطنية. حتى بالزبدة الصناعية تجي لك الوطنية أفضل. طبعا في اللي يدير فيها بدون اللحم وفي اللي يدير فيها مع اللحم. الناس أذواق، الناس أذواق. في اللي يدير فيها بالدحي وفي اللي ما يحبهاش بالدحي. وفي اللي يدير فيها كاملة كومبليت نفس اللي توا باللحم بالدحي، هذه كاملة مكملة. طبعا أول شيء تاكل المترودة وبعدها تخش على اللحم في الأخير، تسكر به أي فراغات يفضل لك. اللبن اللبن هو اللي تمسح به أساسية، حاجة أساسية طبعا. واللبن وطني، وطني. وطني حتى هو. طبعا الأكلات الشعبية اللي زي المترودة هذينا هي بيتكلم بالكشيك أو بالمعلقة. وفي أكلات واجد عندنا في التراث الليبي أو في العادات الليبية بالشكل هذا، المترودة، العصيدة، البازين، الفتات، هذينا يعني أغلب الناس تاكل فيها باليد. توا يعني حديثا بعض الناس قاعدة تاكل فيها بالكشيك أو بالمعلقة. هذه معلقة ولا ملعقة؟ مثل شعبي قديم. ملعقة باللغة العربية. عندنا مثل شعبي قديم يقول لك اللي ما ياكل بيده ما يشبع. دقيقة على سيرة الأمثال الشعبية، في أمثال وجدات في الشرق ومصطلحات لهن علاقة بطريقة ما بالأكل، مع أن الموضوع متاعهن مش شرط يكون على الأكل. بما أن الفيديو هذا عن أكلة شعبية في الشرق، خلينا نقول لكم بعض الأمثال هذين. أول واحد أعتقد سمعتوه قبل شوية، وهو اللي ما ياكل بيده ما يشبع. عندها معنيين. المعنى الأول واضح اللي هو المعنى الحرفي، لكن المعنى الثاني تحفيزي شوية، ومعناه أنك حاجتك لازم تديرها بيدك عشان تتقنها وتنفذها صح، وعشان تحس بلذة الإنجاز. ثاني مصطلح بنقول لكم وهذا متداول في الشارع واجد، وهو اقتلني يا سمن البقر. الفكرة متاعته هذه لما شخص يكلفك بحاجة من باب العقاب، ولكن أنت عجبتك الحاجة هذه وعارف إن فيها خير لك. وعندك الثالثة يقول لك يغمس بحري في الطبيخة أو يغمس بحري الطبيخة، وهذه تقال لما شخص يبقى يتفلسف بحاجة ما عندهش فيها علم. بنزيدوكم واحدة رابعة، الصهد للبراد والشكيرة للطاسة. هذه لما شخص يدير إنجاز كبير أو يفعل جزء كبير من شيء، وشخص آخر يدير حاجة سهلة بسيطة، فالشخص اللي دار الشيء الكبير محدش يشكره، والناس تمشي تشكر الشخص اللي دار الحاجة السهلة الصغيرة. أنا يقول لك الصهد للبراد والشكيرة للطاسة. طبعا المرقة ما تصباش على المترودة، تاكلها بروحها. وفي اللي يصبها حتى هي في اللي يصبها. واحدة من الحاجات اللي تستطعمها قوية في المرقة اللي هي البزار أو كيف ما يقولوا الكركم، وهو اللي يعطيه اللون الأصفر. طبعا أكلة دسمة جدا. قد تكون في أكلات مشتركة ممكن في بعض الدول، زي مثلا في دول الخليج أعتقد غادي عندهم أكلة يقال عنها الثريد، حتى هي فيها لحم وفيها فتات. وهذا اللبن جاء لبن وطني على كيفك. طبعا الأكلة هذه من الأكلات الشعبية اللي مشهورة أكثر شيء عند البوادة. ففي ليبيا في تنوع كبير في الأكلات، عندنا تنوع وتميز في العادات والتقاليد. التنوع هذا يعني لدرجة أن تلقى بعض الليبيين مثلا ما ذاقوش أكلة زي هذه، زي المترودة، ما هيش دارجة في ليبيا كلها. اكتبوا لنا في التعليقات
اللي منكم من ليبيا اكتبوا لنا من منكم جربها ومن منكم ما جربهاش، وهل تحبوها باللحم والدحي البيض ولا تحبوها بالتمر وخلاص. واللي منكم من برا ليبيا من عنده نيه انه يجي يجربها انا، مرحبتين بكم. سلم يديكم يا شباب منورين، متروده علي كيفكم. صحة منورين، يعطيكم الصحه. صحة ناسنا. الله ينصح.